إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وتسليماته عليه المنزل عليه من ربه: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. وبعد يقول الله جل ذكره من بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم ترى أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عمن يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. من آيات الله البينات السورة النور رقم الآية 43. ونحن نعيش هذه الأيام في هذا الفصل المبارك، فصل الأمطار وفصل الخريف، وهذا الفصل كله آيات بينات من عند المولى سبحانه وتعالى أكثر الله من ذكرها في القرآن في أماكن متفرقة. ألا فلنقف قليلا عند هذه النعمة، نعمة الأمطار، وننظر ما فيها من الآيات وما يجب علينا فيها من الشكر وما نحذره فيها من غضب المولى سبحانه وتعالى. فكل هذه آيات مجتمعة في هذه الأمطار. الله تعالى يقول: ألم ترى أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عمن يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. لو أن إنسانا أعطيناه برميلا من الماء، برميل قد امتلأ ماء وأغلق، ثم قلنا له: خذ هذا البرميل إلى بيتك، أسحب دور إلى بيتك، يتعب جدا حتى يوصله إلى بيته وهو في اضطرار إلى الماء، وهو مضطر إلى هذا الماء. فانظر أن الله سبحانه وتعالى يسوق مليارات الأطنان من الماء سماها الله سبحانه وتعالى جبالا، وهي فعلا كالجبال للذين ركبوا الطائرة وشاهدوا السحابة من فوقه يعلمون فعلا أن هذه جبال من الأمطار تنزل على الأرض. فالسؤال الأول: كيف عرف النبي صلى الله عليه وسلم أن هذه الأمطار تتكون حتى تصل إلى شكل الجبال؟ من علم محمدا هذا؟ إنه الله جل وعلا، حيث وقتها ما كانت من طائرات ولا من مركبات علوية حتى تريه غمم السحاب هذه، ولكن الله تعالى هو الذي علمه ذلك. فالله سبحانه وتعالى يبين أنه يسوق مليارات الأطنان من المياه إلى حيث يريد هو، كما قال: فيصيب به من يشاء ويصرفه عمن يشاء. يصيب به من يشاء من عباده رحمة لهم، ويصيب به من يشاء من عباده غضبا عليهم، وكل ذلك وفق حكمة المولى سبحانه وتعالى المحصورة بين عدله ورحمته سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى يقول: هذه آية انتبهوا إليها، انظروا إليها، مجد الله سبحانه وتعالى
عظموا الله سبحانه وتعالى، كبروا الله سبحانه وتعالى. ألم ترى أن الله يزجي، وكلمة يزجي يعرفها العرب والأعراب، حيث كانوا يزجون الإبل أي يسوقون الإبل، يزجي الغلاص النواجية، يسوق الغلاص أي يحركها إلى المرعى الذي يريد. فالله تعالى خاطبهم بما يعرفون من هذه اللغة، يزجي سحابا ثم يؤلف بينهم فيجعله ركاما. يقول علماء الفلك أن السحاب عندنا ينقسم إلى نوعين: سحاب بساطي، وهذا لا ينزل الأمطار، لا تنزل منه الأمطار، وإنما تنزل الأمطار من السحاب الركامي، من السحاب الركامي، وهو الذي ذكره الله تعالى في هذه الآية فيجعله ركاما. وكما قال في سورة الطور: وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم، أي سحاب ممطر. فعلماء الفلك الآن يقولون أن السحاب الذي ينزل منه المطر هو السحاب الركامي، يسمونه الركامي، وذكر الله تعالى بهذا الاسم ويجعله ركاما، فترى الودق يخرج من خلاله أي الأمطار، فيصيب بما يشاء ويصرفه عما يشاء، يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار، أي يكاد نور البرق يذهب بالأبصار، يكاد نور البرق يعمي. وهذه المسألة يعرفها الطيارون الذين يتعرضون للبروق في أجواء السماء في وقت الخريف، يصابونها قالوا بما يسمى بالعمى المؤقت، يسمى بالعمى المؤقت، يؤثر على العيون. من علمك يا رسول الله هذا؟ إنه الله جل جلاله، يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. ثم ضرب الله سبحانه وتعالى بهذه الأمطار أمثالا كثيرة، مثلا للحياة والموت. قال تعالى: وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. سبحان الله رب العالمين. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. الله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كأن الله تعالى يقول: تفكروا يا عباد الله في هذه الأمثال وعوها. ترى الأرض هامدة جرداء قاحلة ذابلة لا نبات عليها، ولكن بداخلها بذور النبات، بداخلها بذور النبات لا تخرج هذه البذور ولو أضفت إليها مئات الأطنان من المياه حتى ينزل ماء السماء المبارك. وأنزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. والله تعالى يضرب هذه الأمثال حتى يقرب لنا مسألة البعث، مسألة البعث والخروج بعد الموت. إن البذر الذي بذر منه الإنسان عجب الذنب موجود في الأرض يمكث فيها ملايين السنين، يخرج بعد أن ينزل الله تعالى نوعا معينا من الأمطار فينبتون الناس فيه نباتا كما تنبت الحبة في حميل السيف فيجمعهم الله تعالى ليوم اللقاء، ليوم التناد، ليوم القيامة. يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. وهذا مثل آخر أن الجراد يضع بيضه في الأرض، وهذا البيض قد يمكث عشرات السنين لا يخرج إلا أن ينزل مستوى معين من الماء فيخرج بعده الجراد منتشرا فيستغرب الإنسان من أين قد جاء هذا الجراد، إن بذوره موجودة في الأرض خرج بهذا الماء الذي أنزله الله سبحانه وتعالى من السماء. فضرب الله سبحانه وتعالى
لنا مثلا بهذه الأمطار لمثل البعث والنشور بعد أن تذبل الأرض وتعدم من ساكنيها، ينزل الله سبحانه وتعالى هذه الأمطار فيحيي الناس في قبورهم ثم يجمعهم ليوم القيامة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود، يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد، فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. ثم ضرب الله تعالى مثلا بهذا الماء للحق والباطل كما جاء في سورة الرعد: أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، أي امتلأت الأودية والخيرات والجداول والأنهار بقدرها، كل قد امتلأ على قدره. وهذا مثل للهداية والضلال. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. فكأن الله سبحانه وتعالى يضرب لنا مثلا بهذا الماء على الوحي الذي ينزله الله سبحانه وتعالى على الأنبياء. وسمى الله تعالى الوحي حياة وسمى الماء حياة، قال عن الوحي: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يعقلون. وسمى الله تعالى الماء سببا للحياة، قال: وجعلنا من الماء كل شيء حي. إذن فالمثل متوافق مع الماء كما أراده الله سبحانه وتعالى. فقال: إن الوحي الذي ينزل على الأنبياء تخالط الشبهات التي يلقي بها المغرضون، كما تأتي الأوساخ والزبد مع الماء النازل من الجبال فتطفو الأوساخ ويطفو الزبد على الماء حتى لا يرى الناس إلا هذا الزبد ويرى الناس هذه الأوساخ. وهذا مثل الشائعات والشبهات التي تضاف إلى عمل الدعاء، تنتشر الشائعة وتنتشر الشبهة وينتشر الباطل، وما أن يلبث الناس قليلا ويصبر الدعاة على دعوتهم والأنبياء على دعوتهم حتى تزول كل تلك الشبهات ويذهب ذلك الزبد ويبقى في الناس ما ينفعهم من هداية وحياة ونور ومنفعة أرادها الله تعالى من نزول هذا الوحي، كالمنفعة المتأتية من الماء بعد أن يذهب الزبد الذي يعلو على سطح ماء الأمطار. فضرب الله تعالى هذا المثل، وهذا المثل يعرف عند المفسرين بالمثل المائي، المثل المائي، لأن هناك مثل في البقرة اسمه المثل الناري: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم يوما إثر ليلة مطيرة، يوم من الأيام نزل المطر على الناس ليلا فأصبح الناس فرحين بهذا المطر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، أتدرون ماذا قال ربكم؟ أي إثر هذه الأمطار قال الله كلاما. قالوا: ماذا قال يا رسول الله؟ قال: أصبح من عبادي من هو مؤمن بي وكافر. على إثر هذه الأمطار انقسم الناس إلى قسمين: منهم من تكلم بعلم فنجا ومنهم من تكلم بجهالة فهلك على إثر هذه الأمطار. قالوا: كيف يا رسول الله؟ قال الله: أصبح من عبادي من هو مؤمن بي وكافر، فمن قال مطرنا بفضل الله فهو مؤمن بالله وكافر بالكواكب، ومن قال مطرنا بنوع كذا ونوع كذا فهو كافر بالله مؤمن بالكواكب. هذه الأنواع
ونحن نسميها الآن العين، جمعينا شرع الله تعالى لتعلم عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا حتى يعرف الناس متى يزرعون ومتى يحصدون ومتى لا يزرعون. ولكن لا قوة لهذه الأنواع على إنزال شيء من الأمطار أبدا، لأن الأمطار إنما تنزل بأمر الله سبحانه وتعالى، وتنزل بتقسيم المولى سبحانه وتعالى، وسخر لها ملكا اسمه ميكائيل كما جاء ذلك في السنة. فكثير من الناس يجهلون هذه المسائل ولا يتعاملون معها بعلم، ويطلقون العبارات يعني إطلاقا لا يعود عليهم بالخير. فالمسلم يعلم أن هذه الأمطار من فضل الله سبحانه وتعالى، يعلم متى وأين تنزل، إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. فبالإضافة إلى الرحمة المنزلة من عند الله تعالى بهذه الأمطار وفيها ما نرجوه من الخير والحصاد، جعلها الله تعالى آيات متحركات لأولي الأبصار الذين يتبصرون في كل نعمة من نعم الله تعالى وفي كل آية من آيات الله تعالى. وصدق من قال: وفي كل شيء له آية، وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد، في كل شيء له آية تدل على أنه واحد. فسبحانك يا ربنا ما أعظم نعمك علينا، فاجعلنا يا ربنا من الذاكرين والشاكرين، واجعلنا دائما من المقدرين لنعمك وأنعامك، وثبتنا على ذلك وانفعنا بها إنك ولذلك والقادر عليه. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثم بين لنا المولى سبحانه وتعالى أن المطر جندي من جنود الله سبحانه وتعالى، جندي من جنود الله يتحرك بأمر الله ويفعل ما يريده الله. فأهلك الله تعالى به قوما ظالمين، وأغرق الله تعالى به قوما كافرين. أخبرنا الله عن قوم نوح عندما يئس منهم نوح عليه السلام، قال تعالى: فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. قال: ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر، ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر، جزاء لمن كان كفر، أي عقوبة لهؤلاء الكافرين. بماذا عذبتهم يا الله؟ أغرقتهم بماء الأمطار. قال أهل الإرصاد: مر على هذه الأرض في يوم من الأيام في قرون الماضيات ما يساوي 7 محيطات، يساوي قدره ما 7 محيطات نزل على هذه الأرض، وهم لا يعلمون القرآن ولا يعلمون متى قد نزل هذا الماء. ثم أغرق الله سبحانه وتعالى أهل سبأ ودمر حضارتهم بهذه الأمطار. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. قال: فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم، فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور، وهل نجازي إلا الكفور، وهل ننزل العقوبات إلا على من كفر بالله، وهل ننزل العقوبات إلا على من بدل دين الله، وهل ننزل العقوبات إلا على من أشرك بالله، وهل ننزل العقوبات إلا على من كفر بالله جل وعلا، وهل ننزل العقوبات إلا على من استغنى عن كتاب الله وعن سنة رسول الله، وهل ننزل العقوبات إلا على أهل سيداو، وهل ننزل العقوبات إلا على من رفضوا حكم الله، وهل ننزل العقوبات إلا على أمثال هؤلاء، وهل نجازي إلا الكفور. أنا من مكر الله تعالى
أن يحول أمطار الرحمة إلى أمطار عذاب وغرق، نعوذ بالله رب العالمين من ذلك. فجعل الله تعالى هذه الأمطار في آيات عظيمات. يتأخر المطر يطلبه الناس لأنهم في حاجة إليه، الغني محتاج إليه والفقير محتاج إليه والأرض محتاجة إليه والكل محتاج إليه. فشرع الله لنا أن نصلي إلى الله صلاة الاستسقاء، نطلب منه الأمطار. دخل رجل المسجد ورسول الله على المنبر وكانت سنة شهباء لا ماء فيها ولا نبات، فقال الرجل: يا رسول الله، هلك الزرع وهلك الضرع، هلك الزرع وهلك الضرع، فسل الله أن يسقينا. فرفع النبي يديه إلى السماء قال: اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا سحوقا ضحوكا عاجلا غير رائس يا رب العالمين. ما كاد رسول الله ينزل من المنبر حتى وقف المسجد من الأمطار في مصلى رسول الله. قال أنس: فرأينا المطر يتحادر من لحية رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فمطرنا يومها وغدا وبعد غد إلى الجمعة القادمة. دخل نفس الرجل من نفس الباب وقال: يا رسول الله، هلك الزرع وهلك الضرع، فسل الله أن يحبسها عنا. فضحك النبي لأنه لو سأل الله أن يحبسها عنهم لحبسها إلى اليوم. فقال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب ومنابت الشجر، اللهم حوالينا ولا علينا. قال أنس: فما كاد النبي يشير بأصبعه إلى جهة إلا انفرجت تلك السحابة مثل الخوخة. صلى الصحابة رضي الله عنهم في عام الرمادة صلاة الاستسقاء. قدم أمير المؤمنين عمر العباس بن عبد المطلب، قال: قم يا عباس فادعو. فتقدم العباس ودعا دعاء طويلا، ثم قال في آخره: اللهم لا ينزل الغضب إلا بمعصية. انظر إلى هذه العبارات: لا ينزل الغضب أي لا يمنع المطر إلا بمعصية، ولا ينزل إلا بتوبة. اللهم إنا قد تبنا إليك فاسقنا، اللهم إنا قد تبنا إليك فاسقنا، اللهم إنا قد تبنا إليك فاسقنا. وفي حديث النبي صلى الله عليه وسلم: وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا، ولولا البهائم لم يمطروا. وفي عهد هارون الرشيد قاحط الناس وتوقف المطر، فأرسل هارون إلى الإمام أحمد بن حنبل لكي يخرج بهم غدا إلى الجبانة أي إلى الصحراء فيصلي بهم صلاة الاستسقاء. فخرج الناس إلى الجبانة إلا أن أحمد لم يخرج، فأرسل إليه هارون. فأرسل أحمد رحمه الله غلامه إلى المصلى، قال: أيها الغلام، اذهب فانظر في أي حالة خرج أمير المؤمنين، هل خرج في الصولجان، هل خرج في الخيول المطهمة، هل خرج في وفود المقدمة؟ رجع الغلام وقال: يا شيخي، والله إن أمير المؤمنين قد خرج في أسوأ حالاته، في ثياب رثة وفي عين باكية واضعا خده على الأرض يسأل الله المطر والرحمة. هكذا خرج ملك الدنيا أمير المؤمنين. فلما سمع الإمام أحمد ذلك قال: يا غلام، ناولني المزود أي الذي يتقى به المطر. الله أكبر. إذا خضع جبار الأرض رحم جبار السماء، إذا خضع ملوك الأرض يرحم جبار السماء، إذا خضع حكام الأرض يرحم جبار السماء، إذا خضع الكبار والأغنياء والزعماء والرؤساء والملوك والجبابرة لله يرحم جبار السماء. وإن تكبروا والله لولا البهائم لم يمطروا، لولا البهائم لم يمطروا. فجعل الله يا إخوة في هذا المطر آيات كبيرة عظيمة لا بد أن نقف عندها بالتفكر، كما قال تعالى: إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بالشكر، بالحذر من غضب الله تعالى. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده، ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. وهم يجادلون في الله، في دين الله، في حكم الله، في كتاب الله، في دستور الله، في قانون الله، في أمر الله.
والله شديد المحال، أي كأنه يقول إن جنودنا من فوقكم أمطارا وسحبا ورعدا وصواعق، وجنودنا من تحتكم خسفا ومسخا ومن حولكم كما أردنا. فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله يا أيها الحكام، اتقوا الله يا أيها الناس، اتقوا الله يا أيها الكبار، اتقوا الله في دين الله، اتقوا الله في أولياء الله، واتقوا الله في عباد الله، واتقوا الله في كتاب الله، واشكروا الله على هذه النعم التي تأتي إلينا رغم العصيان، التي تأتي إلينا رغم معاصينا. ينزل الله تعالى علينا هذه النعم على الرغم من أنه يأخذنا شيء بعد شيء حتى نرجع إليه كما قال: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. هذا ما جاء عن الأمطار. وأما عن شهر الله المحرم فأمامكم يوم عاشوراء أيها الإخوة، يوم الثلاثاء أو الأربعاء، يوم 9 و10 كان صيامه سنه النبي صلى الله عليه وسلم. هاجر النبي إلى المدينة، وأهل المدينة اليهود يصومون يوم عاشوراء، فقال: لما تصومونه؟ قال: هذا اليوم الذي نجى الله فيه موسى فنحن نصومه شكرا لله. قال النبي: نحن أولى بموسى منكم. فلما قرر أن يصومه وصامه قال له الصحابة: إن هذا يوم تعظمه يهود، وديننا يا إخوة قام على مخالفة اليهود في كل شيء. فقال النبي: لئن عشت إلى قابلة لأصومن تاسعاء. جاءت قابلة وكان رسول الله قد توفي إلى رحمة المولى سبحانه وتعالى، ولكنه بين لنا أن صيام هذا اليوم يكفر ذنوب سنة ماضية، يكفر ذنوب سنة ماضية. فما أكثر المواسم التي تأتي علينا، فقط نحتاج إلى إيمان حتى ننفذ هذه الوعود التي وعد الله تعالى بها عباده الصائمين. فنسأل الله تعالى أن يعيننا وإياكم على هذا الأمر. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وغنى واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، سبحانك تجير ولا يجار عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. قوموا إلى صلاتكم والحمد لله.